صباح الخير عليكم. المهم mini vlog اختي، بديت معاكم من الصباح. كيف ما كتشوفوا، اول حاجة بديت جبدت داك الدجاج نشرملو، دوك les pilons de poulet شرملتهم، وديك الكبيده حيت ولادي ما كياكلوش الكبده، غنديرها غير راسي انا. المهم كيف ما كتشوفوا تما ديك الوصفة البنات، راه الوصفة باش كتزيد الحليب، كتزيد الحليب صراحه تبارك الله. اش غنقول لكم، جربتها واعره. كيف ما كتشوفوا درت تما ال fromage blanc nature، زدت عليه الشوفان وزدت عليه ذلك la levure de bière. كيف ما كتعرفوا البنات، la levure de bière راه كتزيد الحليب بزاف. اكثرية كاينه حتى la bière sans alcool ديال الشعير، حتى هي كتزيد الحليب، غزاله البنات بالنسبة للبنات اللي كيرضعوا. المهم تما البنات راه كنقطع دوك التمرات وغادي نزيد عليهم السبانانه، وفي بلاصة السكر كندير العسل. بغيت نقول لكم البنات، راه غير جوج مرات في النهار، يعني مرة في الصباح ومرة في العشيه، حيت الا درتو اكثر من جوج مرات غيبقاو يضروكم بزازلكم بالحليب وداكشي، يعني تقدر يوقع لكم infection، اللهم inflammation. اللهم ديروا غير جوج مرات في النهار. وكذلك البنات، حب الرشاد في الحليب على الصباح صراحة غزالين غزالين لزيادة الحليب. المهم كيف ما كتشوفوا البنات، راه غادي نخلط داكشي كامل وغادي ناكلو. ايوا عاد اختي، المهم جبت داكشي، راني فطرت وليداتي ونعست، رجعت نعست جوليا، راها نعسات قبيله. ايوا المهم هنا غناكل اختي ديك الزلافه ديال الشوفان، وغادي نزيدها بواحد البرقوقه صفراء حيت كيعجبني ناكل les fruits في الصباح. مهم علينا. هنا سمعت لاله جوليا جالسة كتبكي، مشيت عطيت لها البزوله. المهم هي راه غير كتبغي، فهمتي، زعما غير كتبغي تشد فيها وصافي، حيت ما كتشدليش سكات، كتبغي تشد فيها باش ترجع تنعس. ايوا ها نتوما كنوريكم اختي، راه باقا ساده عليها داك ال rideau باش ما يدخلهاش بعدا باش تنعس. كنوريكم ولادي ملي كنوصلوا من شي بلاصة كيحيدوا السبرديله ويخليوهم تما كلشي مشتت. صافي البنات، تما راه غادي نجمع، غادي نحيد داكشي كامل وغادي nettoyer واحد شويه، غادي نمسح تما. صراحة الدار ديما عندي نقية، ما كتكونش موسخه. كيف ما كتشوفوا هانتوما، غادي نقي من تما باش نحط تما، باش نجمع كاع داك السبرديلات وداك الشيء. لا يا اختي على راحة ملي كتكوني هكا motivée باش ديري ال ménage وداك الشيء، ووليداتي راهم كيلعبوا وجوليا راه ناعسه، صراحة شنقول لك، يا سلام. المهم كيف ما تشوفوا البنات، تما كنسوس داك سميتو داك السبرديلات. ايوا المهم غير بغيت نشارك معكم وصافي، هذا الروتين اليومي وصافي، باش نحيدو من داك الروتين ديال فين سطيفان، فين هو سطيفان، علاش خليتي، علاش درتي، دار لك الوراق، انت bandit، انت حرايميه انت. صافي اختي، عييت من داكشي، صافي قلت ما نبقاش ن partager معكم حتى حاجه، نبقى ندير معكم des mini vlogs، غادي نشارك معكم نهاري عادي باش بلا ما نبقاو ندخلوا في القيل والقال والمعايرات وشد لي نقطع عليك. صافي البنات، غادي ندوز التجفيفه كيف ما كتشوفوا، يا سلام. وهنا غادي نجمع داكشي كامل ديال ال couloir، ديال الصالون، les tapis ديال la salle de bain، ديال الطواليت حاشاكم، كلشي صراحة كنصبنهم مرة في السيمانه. صافي كيف ما تشوفوا كنجمع كلشي باش نصبنهم، باش نديرهم في la machine يدوروا، ومنها صافي غادي نمشي نوجد الغداء لوليداتي. صافي البنات، تما راه مشيت درت الماء في ديك الشوايه ديال électrique. المهم البنات، هذيك صراحة الطيفال marque زوينة صراحه، كتشوي داكشي بحال كتشوي على الفاخر. المهم صافي درت فيها الماء وحطيت تما الكبيده هي الاولى باش نديرها طيبات، وعاد غادي نحط داك les pilons ديال ال poulet، حيت ولادي كيعجبهم بزاف دوك les pilons مشويين، ما كيعجبهمش، هما ما عندهمش مع اللحم بزاف، يعني هداكشي اللي كياكلو الدجاج بزاف. هنا درت لهم بطاطا كتسلق، نديرها لهم غير مع زيت البلدية وشوية د المليحه. ها هو البنات كيف ما تشوفوا. المهم درت ليهم تما زيت البلدية على بطاطا وعطيت لهم داك سميتو، عجبتهم الماكلة صراحه، كلاو كلشي تبارك الله، الله يحفظهم ليا يا ربي، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. وهذا الشيء اللي كاين البنات.